السمك ده طعمه حلو قوي يا جماعة، جبوه. سمك الباغة تقريبا اسمه كده. طبعا تنظيف كلنا عارفين بننضف ازاي، وانتم ما شاء الله شاطرين في عملية التنظيف دي. سهل جدا وبسيط جدا. جبت قلبه عملته بالحتة الجناح كده، زي ما انتوا عارفين. ودعكته جامد، وبعد كده شطفته اهو، حطيته ونقعته في الملح، وبعد كده برضو بديه تشطيفة تانية. المهم ان هو ينضف من الدم خالص. انا كاتبة طبعا في العنوان ان الفيديو ده كلفني او خسرني 3400 جنيه يا جماعة، بسبب ان انا صورت الفيديو من اوله لاخره ما فصلتش التليفون. مش ده السبب ان حرق لي التليفون، لا. السبب يا جماعة بخار الاكلة دي كلها كانت على التليفون. ما صلح لي التليفون من جوه اتلقيته كله رطوبة وكله املاح، لان البخار طلع بتحول لملح جوه التليفون. فانت خدي اللقطة واقفلي التليفون وبعديلي بعيد وخلصي الاكل، يعني خدي لقطات بس، وما تسيبهوش شغال او ما تسيبهوش المؤقت واقف، لا، خليه بعيد لما تعملي اللقطة التانية او التالتة. خلاص تمام. طبعا حمرت البصلتين كده، ودولت التوم والملح والليمون اللي انا بعصرهم دولت علشان احطهم على السمك اللي انا هقليه. انا هعمل السمك نوعين، سمك مقلي وسمك كمان هعمله صيادية. خلاص تمام. هنرجع برضو للتليفون تاني. بالله عليكم عشان ما تخسروش، لان الوقت التليفونات بقت غالية جدا. في المرحلة الصعبة اللي الناس بتمر بيها الأيام دي، بصراحة غالي جدا. يعني اما ادفع على شاشة وتاتش وحاجة تانية كمان كانت برضو باظت فيه، خلينا أمينة في كلامي. باظت فيه برضو، صلحت 3 حاجات اتصلحوا فيه طبعا، والفيديو أنا نزلته بس مباشر واتكلم هو باظ ازاي برضو. تمام. خلاص البصلة خدت منها جزء عشان اعمل به الصيادية، والجزء التاني حطيته على الرز، وحطيت كمان معلقة صلصة بتخليه طعمه جميل جدا. معلقة الصلصة دي بتخليه في حتة تانية خالص، حطيها لان حلو جدا. بنحط الملح والفلفل بتاعنا ونظبطه، وبقلب كل ده التليفون شغال ما فصلش، كل البخار ده في التليفون. فبقول بالله عليكي ما تعملي زيي عشان ما تخسريش جامد. طبعا انا حطيت شويه ملح وشويه صلصه وشويه فلفل دولت، وحطيتهم على وش السمكه كده، بتخليها تتحمر بسرعه وتخلي طعمها برضو حلو قوي. دي طريقه كده جديده، طريقه حلوه قوي، جربيها واعتمديها تلاقيها جميله خالص. اما الزيت سخن حطيت كده السمكه، كل ده بخار طالع على التليفون زي ما حضراتكم شايفين، وما فصلتوش وما شلتوش. ده طبعا غلط على الجهاز. اتحمر كده بسرعة ما شاء الله، ما خدش وقت عشان السلطة. انا بقى الصلصة اللي انا حطيتها دي، شوية البصل اللي حطيتهم على جنب فرمتهم عشان اعمل بهم الشوربة. لازم أن تفرميها علشان البصل ما يعومش على الوش كده، حتى لو عم مفيش اي مشكلة خالص، لان ما فرمتوش جامد الكبة بصراحة، ما فرمتوش جامد، فهضطر ان انا في الاخر اصفيه. تمام. هنحطه كده وهنقلبه تقليبه عشان ما يبقاش طعم الشوربة زفر خالص نهائي. مثل الحركة دي بتخلي السمكة طعمها جميل جدا. بعد ما تقلبيها على الوشين بالبصل بالمنظر ده، هتحطي المية عليه وتحطي الفلفل اهو والملح فقط، ما تحطوش بهارات تانية خالص. تمام. وهسيبه يغلى لما يستوى خالص، مش هغطيه. تمام. كل ده طبعا على المحمول. خلاص خلصنا التحمير، والرز معانا استوى ما شاء الله بالشكل ده. شوفوا الشكل جميل قوي والطعم روعة. هصفي تمام، مع ان انا فرمت البصل بس ما اتفرمتش كويس، فطبعا بصفيها عشان الشوربة تبقى جميلة جدا. وحدوا الله. لا اله الا الله. بعد كده خلصت اهوت، حطيت الليمون عليه، تحفة وطعمه جميل. والسمكة دي بجد صدقيني طعمها حلو قوي. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.